السلام عليكم البنات، المرجو الضغط على زر الاشتراك إذا أعجبكم الفيديو. المهم البنات، اليوم جيتكم بقصة جديدة. أنا ياسمين، أنا هي اللي غدرتها اختها في دارها وغدرتها مع راجلها. المهم انا كنت بصراحة ما كنقرا والو، كنت كسوله زرقاء. فين ما كيجي شي واحد يخطبني كنت كنقول اللهم نتزوج ولا نبقى نقرا، حيت كنت مكلخه في القراية، كنعرف اللي من الزرواطه. شتي واخا ديري ليا الدرس بحال والو، ما كنفهمش، مكلخه مجمكه. المهم واحد النهار جاو خطبوني شي ناس بالعائلة، ريحه شحمه في الشاقور. قلت اللهم نتزوج، اللهم نتزوج ولا نبقى غادا جاية للقرايه بلا فايده. ايوا المهم تزوجت، كنت كنعيش انا وراجلي في دار وحده بخير وعلى خير. ايوا المهم انا عندي واحد اختي مرة كنت كتجي دوز عندي العطلة، هي صغر مني شوية ما بيناتناش بزاف. كانت كتجي دوز عندي العطلة، كل عطله كتجي عندي. ايوا وهي مع كتلبس داكشي معيق وعندها واحد الفورمة شوية غليظة ومعيقه. ايوا كتبقى تلبس شي لبس حدا راجلي، كنقول عادي راه اختي ما عارفه والو. راجلي كيبقى يشوف فيها شوية كيدور راسو. ايوا المهم دازت المدة، انا واحد النهار تنخرج نمشي للسوق، نمشي نتقدى، كنخليها تقابل ليا الدار وتقابل ليا ولدي الصغير. ايوا المهم كنمشي نتقدى. ايوا كنجي كنلقى المهم جامعه ليا الدار وكي كي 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 وراجلي، كنقول عادي راه اختي. ايوا ديما انا كنت كنخليها في الدار، ديما كنخليها في الدار ونخرج. ايوا كنخليها تجمع ليا الدار. ايوا صافي واحد النهار مع حليت الباب لقيتها جالسة حداه ونضت بهضت. راه غير كان كيوريني شي تصاور ديالكم كنتو خارجين. قلت ماشي مشكل، ولكن جاتني الغيرة وانا نقولها لراجلي، قلت له واش بيناتكم شي حاجة؟ قال لي لا ما بيناتنا حتى شي حاجة. واحد النهار بقيت مراقباهم، قلت لها شوفي انا غنمشي للحمام شدي ليا ولدي حتى نجي. وانا كذبت عليها، الله يسمح ليا باش نحصلها هي وياه. ايوا صافي كانوا جالسين بجوج. ايوا جالسين ومجمعين كي كي كي، وجالسه حبي ما كرهتش كنت تزوجت بك غير انتي، هذيك ما كتعجبنيش، رقيقه بحال شي عود ديال السوشي وحالتها حاله. المهم ما خلى فيا غير اللي خلى. وهي قالت ليه وهي ما عندك ما دير بها حالتها. حتى دخلت عليهم بقاو غير كيشوفوا فيا. بدات اختي كتكذب وكتعطي، قالت لك بالعاني، ولكن داك الشيء كله غير كذوب. انا ما بقيت عرفت شنو ندير. كنت بغيت نصوني لماما، قلت بلاتي غنجبدها الصداع ولا داوه. قلت لها عمرك تحطي عندي رجلك هنا، وانتيا غتشد معايا الطريق، كل واحد يشد الطريق نتفارقوا. قال لي لا ولدي وهذا. وليت صبرت معاه، ما عندي ما ندير. وليت كنقول اش غندير، عندي معاه ولد ما عندي ما ندير. ايوا وليت صبرت وصافي. انا واختي دابا ما كنهضروش، ولو كنتلاقاو في الدار كندير بحال ما كنعرفها. انا الصراحة بابا ما قلتهاش ليه، ولكن الوالدة ديالي عاودت ليها وشدات قرصاتها، قالت لها عمرك تمشي تما ولا تلحقي اختك بنت الحرام، كنتي غادي تخربي ليها زواجها. اما راجلي نقدتو ليه، ما بقيتش كنكثر معاه حتى بدا كيطلب فيا ويزوق فيا. قال لي راه الشيطان غرني وهي كتبقى حدايا وانت اللي كتقولي ليها جي في العطلة. ايوا الصراحة راه انا هي اللي مكلخه، كنجيب اختي عندي للدار وعارفاها ما سويهله. كنت كنقول راه حاسبه راجلي بحال خوها، ساعة هي بنت الحرام جالسة تلبس ليا داك اللبس ديال المونيكات في الزنقة. وشي لبس كتلبس، انا ما ديتو ما جبتو. ايوا المهم هذا ما كان البنات. المهم انا واختي مازال ما كنهضروش، انقطعنا، بقيتش كندوي معاها، ما بقاتش كتجي عندي، صافي وليت كنشوفها ما كندويش معاها، حتى السلام ما كنشاركوها انا وياها، حيت هداكشي اللي دارت ليا ما كيتغفرش. حيت ولو يكون راجلي خايب هي خصها تجمع راسها، طرعي واحد شوية لختها. انا ماما فاش قلتها ليها بقى فيها الحال، شدتها وعطاتها العصا مزيان. دابا حيتاش الا قالتها للوالد ديالي غينوض الصداع وغيشدها يهرس ليها رجلها وما يبقى يخليها تخرج تفوت الباب. هي شوية جاتها سن المراهقة مغيرة فشي شكل، ولكن ماشي باش تدور ليا براجلي، يعني خليتك معاه بحال اختك، ماشي انك تغدريني. وهادشي غير اللي شفت انا، علم الله اش داز، هادشي غير اللي شفتو. ولقيتهم اصلا كيهضروا في التليفون، حبي حبيبه كنبغيك وكنموت عليك، الرومانسية العجب اللي كيهضروا في التليفون. فاتو حتى الحدود، وصلوا حتى الفراش، ما خلاو ما وصلوا ليه بجوج. راجلي طاح من عيني، ما بقاش واخا هكا كي كان، واخا كنعس حداه وداك الشيء، وليت كنشمئز منه حيت دار ليا داك الشيء. حيت واخا تكون عاوتاني اختي نص عقل، خصو هو يكون بعقلو، ما يديرش بحال هكداك. واخا تكون هي يعني كدير مع حداه شي حركات، خصو هو يجمع راسو، حيت كيبقى راجلي وكنا كنبغيو بعضياتنا، ولكن في لحظة وحده هرس كلشي. دابا انا ما بقيتش كنهضر مع اختي، ما بقيتش عارفه اش ندير، واخا بقى فيا الحال خسرت الاخوة انا وياها، ولكن هي السبب. دابا ما بقيتش عرفت واش نتصالحوا ونعل الشيطان ولا نبقى هكا باش نربيها. واخا ربيتها مزيان ولات ما كتقدرش حتى تشوف فيا، ولات كتشوف فيا غير بنص عين. اما راجلي ما بقاش كيقدر يمشي لدارنا بزاف، حيت حشم من ورا داك الشيء ومن ورا ما قلت ليه راه عاودتها لماما. دابا ما بقيتش عرفت واش نهضر معاها ولا ما نبقاش نهضر معاها، نخليها تربى مزيان ولا نعل الشيطان. المهم نصحوني في les commentaires، والنصيحة ديالكم غادي ندير بها.